خير من الله الخدمات هل تشوفه. ولاية القاسم يشيل هاي واكبر من عندها ان شاء الله يشيل. بيوتنا هاي بيوتنا مفتحة ليلا ونهارا. ايش صار لكم على هالحالة هاي؟ صار لنا من بداية المشي لحد هذا اليوم. ازيد من 10 ايام صار لنا طبخ وغسل ومبيت. احنا هذا موقفنا، نطبخ به ليلا ونهارا وبالليل البيت ببيوتنا. نعم. وخير من الله، وننتظرها احنا يوم عن يوم جاي ننتظرها. شنو رايك بهاي المسيرة وهذا التحدي؟ خير هاي المسيرة، هاي امامه الحسين. وجه رسالتك للجمهور. امامه الحسين هاي رسالة امام الحسين هاي. وهاي السفرة. سفره ممدوده من الفاو لكربلاء، من الموصل الى كربلاء. كرم عراقي. كرم عراقي. جاي تجي ايرانيين، يجون سعوديين، يجون كلنا. اليوم عندنا موكب ايراني تغدنا. نعم. يقولوا العراق كرم كرم، قلت له مو كرمنا، كرم الامام الحسين. كرم الامام الحسين. كرم الامام الحسين. بركات الامام الحسين. بركات الامام الحسين. العراق الحسين. ان شاء الله كلنا احنا واحد، ماكو لا سني ولا شيعي ولا كله عراقي. كله عراقي. كله عراقي. ماكو اي جنسية. ماكو اي جنسية ان شاء الله. شكرا جزيلا.